Donc bonjour mes chers élèves de la troisième année collégiale parcours international. إذا في هذا الفيديو هذه غادي نعطيكم الملخص ديال الدروس اللي غادي تلقاو في الامتحان الجهوي. يعني دوك الدروس اللي خصك تراجعها وخصك تحفظها وخصك تفهمها باش تدوز الامتحان الجهوي ديال سنة 2021. بالنسبة للامتحانات الجهوية راه عندنا واحد الامتحان جهوي ديال أكادير صحيتو راه غتلقاو له لين في لا ديسكريبسيون. بالنسبة للامتحانات الأخرى راه غادي نحاول نصحهم في الأيام المقبلة إن شاء الله. إذا ركز معايا في هذا الفيديو هذه. إذا الفيديو تقدر تكون فيها 45 حتى 40 minutes. Donc bon courage et bonne chance. Donc في هذه لابارتي هذه غادي نشرح لو سيستيم نيرفو أولا خلاصة خطاطة ملخص ديال لو سيستيم نيرفو أولا الجهاز العصبي. الجهاز العصبي كيدخل في الوحدة ديال لا كومونيكاسيون، لونيتي دو كومونيكاسيون، يعني كيفاش الجسم كيتواصل مع المحيط الخارجي. لا كومونيكاسيون هي انني دابا كنتواصل معكم، كتستقبلوا رسائل من عندي، كتسمعوا لو سون، كتشوفوا ليماج اولا لا لوميير اللي كتجي من عندي ايتترا. حتى نتوما راه كتواصلوا معايا وتواصلوا معايا دابا في لي كومونتير، كتكتبوا لي دي كومونتير كديروا جيم. هذا راه تواصل. في التواصل كاينين جوج الحاجات، كاين لورديناتور يعني الجهاز ديال الحاسوب اللي غادي ياخذ القرار، هو اللي غادي يحلل المعطيات، هو اللي غادي يدير الاوامر، وكاين هذاك اللي غادي ينفذ هذوك الاوامر، وهو الدرس الثاني اللي مورا الجهاز العصبي ولا لو سيستيم نيرفو اللي هو لو سيستيم موسكولير. غادي نشوفوه من بعد حتى هو. بالنسبه للجهاز العصبي بكل بساطه فيه ثلاثه ديال لي زاكس. لاكس الاولاني هو لا سونسيبيليتي كونسيونت، لاكس الثاني هو لا موتريسيتي فولونتير، ولاكس الثالث هو لا موتريسيتي انفولونتير. بالنسبه لا سونسيبيليتي كونسيونت هو la réception des messages de l'extérieur, l'interprétation de ces messages. Point. كنستقبل الرسائل، كنحلل هاد الرسائل، نقطة. هاني حبست، هاني كملت لا سونسيبيليتي كونسيون. بالنسبة لا موتريسيتي، شوفوا موتريسيتي يعني حركات. موتريسيتي فولونتير، موتريسيتي انفولونتير. موتريسيتي فولونتير يعني الحركات اللي كنديرها بالإرادة ديالي. كنتكلم معكم يعني كنحرك العضلات ديال الفك السفلي، كنكتب، كنتمشى ايتترا. موتريسيتي انفولونتير هما لي موفمون انفولونتير. الا درت لك بحال هكا دابا شنو درتي؟ خفتي، درتي بحال هكا، علاش؟ بغيت تحمي راسك. هذا هو الحركات الاراديه. وقت ما شفنا شي خطا كنحميو راسنا. بالنسبه لا سونسيبيليتي كونسيونت غادي نشوفوا لو شيما ديال لا سونسيبيليتي كونسيونت. اشنو هما الاعضاء المتدخله؟ اذا العضو الاولاني هما الاعضاء المستقبله، يعني اللي كتستقبل لي ميساج دو ليكستيريور. هاد الاعضاء راه شفناهم، لي زيو، لي زوري، لو ني، la langue et la peau. Les organes, ils contiennent des récepteurs sensoriels. Donc, ces récepteurs sensoriels, ils vont recevoir un message de l'extérieur. Ce message, il peut être la lumière, le son, l'odeur, le goût, la chaleur et la pression. ناخذوا المثال مثلا ديال la peau. إذا la peau غالبا كنرمزوا لها بدو بارتي، le derme et l'épiderme. غادي يكون عندنا داك الزغب اللي كيكون فوق لابو باش تعرفوا الاعلى من الاسفل. غادي يكونوا عندنا دي فيسو سونغان، شعيرات دمويه، هي اللي غادي تجيب المواد ديال القيط، لي نوتريمون اي لوكسيجين بالازرق. اذا هذا لو سون كي اونتر، لو سون كابيلير اي لو سون فينو يعني الدم الخارج. اون بلوس دو تو سا اون ا دي ريسيبتور سونسوريال، كاينين مستقبلات حسيه. هادوك لي ريسيبتور سونسوريال خاصه انها كتستقبل لو ميساج اكستيريور اللي هو لا تمبيراتور اي لا بريسيون، الحراره والضغط. الحراره ما كنحسوش بها بعينينا ولا بودنينا ولا بالانف، كنحسو بها بالجلد حيت فيها مستقبلات ديال الحراره. علاش كنقول كان سخونيه ولا الحراره منخفضه ولا والضغط. وهاد لي ريسيبتور سونسوريال مرتبطين بلي نير. اذا هنا ان نير، لي نير كنسميهم لي نير سونسيتيف. دونك هاد لو نير سونسيتيف غادي يمشي في لا مويل ابينيير وغادي يمشي ديريكت حتى الباحه ديال التحليل ديال دوك لي ميساج اللي غادي يجيوني من لابو اللي كتسمى لير دو لا سونسيبيليتي جينيرال، باحه الحساسيه العامه. وكيفاش كنعرفها فين كاينه؟ كنعرفها فين كاينه انها تكون دائما خلف هذا لو سيون هذا اللي كيتسمى لو سيون دو رولاندو، شق رولاندو. هو هذا بحال واحد الشق في المخ. بالنسبه للملخص
كنستقبل لو ميساج. هاد لي ريسيبتور سونسوريال كيصاوبوا واحد لو ميساج اللي كنسميوه لانفلو نيرفو سونسيتيف. هاد لانفلو نيرفو سونسيتيف كيمشي بحال هكا في لي نير حتى كيوصل لهاد الباحه هادي او لهاد المنطقه هادي في لو سيرفو، و كيدير ليا لو سيرفو كيدير لانتربريتاسيون ديال هاد لو ميساج. يعني هادشي اللي خصك تعرف كيفاش حصلنا على هاد لو شيما. يعني دوك ليماجري ديال لو سيرفو كاينين تمارين في الدرس الاولاني اللي درنا كيفاش عرفنا باللي هادي هي اللي كتحلل لي ميساج ديال لابو. ومثلا هنا فين كيتم التحليل ديال لي ميساج اللي كيجيو من لي زيو، شوفوا الفيديو راه غادي تلقاو فيه التمرين كيفاش حصلنا عليه، وهذاك التمرين بالضبط تقدروا تلقاوه في الامتحان. وكاين هذا السؤال هذا ديال لو شيما يقول لك رسم لي المسار ديال لانفلو نيرفو. يعني غتزيد انت هاد الاسهم بحال هكا، يعني من هنا لهنا، من لي ريسيبتور فيغ لو سيرفو. وواحد واحده اخرى ما شرتش ليها هو انه لو سيرفو فيه جوج الحوايج. كاين دو سونتر اللي هما لونسيفال وكاين لا مويل ايبينيير. لونسيفال فيه ثلاثه، لو سيرفو، لو سيرفولي اي لو بول براشيديان. هذا هو الامام، داير بحال شي رسوم متحرك دونك ما عليناش نصاوبو بحال هكا. نعم المهم داير بحال شي ساحره ولكن ماشي مشكل. هذا هو اللي كاين في لا سونسيبيليتي كونسيونت. ندوزو الان لا موتريسيتي فولونتير. ها انا مثلا قلت لك اجي، شنو غدير؟ اولا سمعتي، استقبلتي لو ميساج هنا ماشي في لابو انما في لي زوغاي، استقبلتي لو ميساج. لي ريسيبتور سونسوريال ديال لي زوغاي صاوبوا واحد لانفلو نيرفو سونسيتيف، مشى في لي نير سونسيتيف، لو نير سونسيتيف وي سونسيتيف، لو نير سونسيتيف ماسكولين غادي يمشي في لي نير سونسيتيف حتى لير اوديتيف، الباحه ديال التحليل ديال لي ميساج اوديتيف، وغادي تعرف باللي هذاك لو ميساج اجي لهنا كيعني خصك تمشي. دونك غادي خصك دير واحد الفعل ارادي، الا بغيتي راه غادي تجي، ما بغيتيش راه ما غاديش تجي، يعني ارادي كديرو بالاراده ديالك. باش غدير هذاك لو فيرب هذاك الفعل ما غاديش ديرو بلا بو، دونك غديرو بلي موسكل. هنا خصنا نزيدو عضو اخر اللي هو لي موسكل اولا عضله. كيفاش كيوقع لو ميساج من هنا؟ راه وقع من هنا لداخل لو سونتر، دابا العكس من لو سونتر فيغ لا بيريفيري. دونك لو ميساج غادي يجي من لير موتريس، يعني البلاصه فين كيجيو لي ميساج موتريس، الرسائل الحركيه اللي كتحكم في الجسم. هذيك المنطقه كاينه دوفون لو سيون دو رولاندو، ومن هنا غادي يجي لو نير موتور في لا مويل بينيير حتى لو موسكل. يعني لو ميساج غادي يكون الاتجاه ديالو هو هذا. هذا هو لو تراجي دو لانفلو نيرفو. هادي راه كتلقاوها ديما في ليكزيرسيس دوني او لا كومبليتي لو تابلو لو دوكيومون بار لو تراجي دو لانفلو نيرفو. هذا هو لو تراجي دو لانفلو نيرفو، وهذا لو نير هذا غادي نسميوه ان نير موتور. اذا قبيله سميناه نير سونسيتيف، هذا نير موتور غادي ينقل لانفلو نيرفو سونسيتيف دوبوي لو سيرفو اكزاكتومون سي دو انتر بارونتيز l'air motrice vers le muscle, et le muscle c'est l'organe effecteur هو اللي غادي يقوم بلو موفمون. هذا هو. وغادي خصك تعرف ديما داك ليكزيرسيس ديال ليماجري دو سيرفو، دوك التصوير المخي، كيفاش حصلنا على ان هاد المنطقه بالضبط هي لير موتريس. راه كاين لي زيكزيرسيس غنخليكم ليا كما شفنا اللي مازال ما شافش لا فيديو. هادو هما غالبا جوج لي زيكزيرسيس اللي يقدروا يكونوا في هاد لا موتريسيتي فولونتير لا سونسيبيليتي. كاين هذاك ديال ليماجري كيقول لك اودي راه حطينا واحد الشخص معزول وكيحرك يدو اليمنى وكنصوروا ليه المخ وكنلقاو بلي هاد المنطقه هادي فين كاين اكتيفيتي. ماذا تستنتج؟ لا كونكلوزيون في الاخر هي ان هاد لاكتيفيتي هي اللي كتحكم في اليد اليمنى اولا في لو موفمون ديال لا ما دغوات. بالنسبه لا موتريسيتي فولونتير، لا موتريسيتي فولونتير هما كما شفنا فاش كتشوف انت واحد الخطر كتجنب هذاك الخطر، كتجنبو بواحد الطريقه اللي هي لا اراديه. يعني انت ما باغيش انك دير هذيك الحركه، ماشي ما باغيش ولكن ما يمكنش ما ديرهاش. مثلا نفترض انت غادي في الشانطي بحال هكا، واحد اللحظه انت داير السماعات في الاذنين، واحد اللحظه شفتي واحد السياره جايه بسرعه، اشنو غادي دير؟ بلا ما تفكر غادي تهرب. شفتي شي واحد جاي بغا يضربك غادي تهرب ولا غادي تغوت. هادو كيتسموا دي ريفلكس، كل واحد ولي ريفلكس اللي عنده. كاين واحد مثلا الا تخبيتي شي واحد في واحد القنت مثلا هو غادي بحال هكا
كاين واحد مثلا غادي يحاول انه يدافع على راسو، يعني غادي يحاول يضربك، كاين واحد غادي يهرب، كاين واحد غادي يغوت، كل واحد له ريفلكس. القاسم المشترك هو ان هادو كاملين سو سون دي ريفلكس ديال لو موفمون فولونتير اللي لقينا في التجارب. وراه كاينين تجارب على ديك الضفدعه اللي درنا لها تجارب، لقينا ان لو سيرفو ما كيتدخلش، لو سيرفو ما عنده حتى شي دور في لي ريفلكس. الضفدعه ملي حيدنا ليها لو سيرفو مازال كاينين عندها دوك لي ريفلكس. دونك اللي كيتدخل هو لا موي لي بينيا، غادي يكون عندي لو موسكل وغادي تكون عندي لابو. غادي نرسم حتى لابو مثلا، راه غير هنا لابو راه كنديروها كمثال. دونك نرسم ونشرح. دونك غادي يكونوا دائما لي فيسو سونغان. دونك هذا راه صافي ساهل، صافي سالت ليه الصلاحيه. لي فيسو سونغان واخا. دونك لي فيسو سونغان وغادي يكونوا لي ريسيبتور سونسوريال. هاد لي ريسيبتور سونسوريال كما شفنا غادي يرتبطوا بلي نير، وهاد لو نير غادي نشوفوا بلي فيه لي فيبر موتور وفيه لي فيبر سونسيتيف، يعني فيه جوج، فيه لي فيبر اللي داخل ديال لا مويلي بينيا، فيه لي نير لي فيبر سونسيتيف وفيه لي فيبر موتريس. غادي نشوفوا اما هذا راه سونسيتيف وكاين هذا موتور. غادي نلقاو بلي مازال غادي يتجمعوا في لا مويلي بينيا. كيفاش كيوقع؟ كنستقبل واحد لو ميساج. هنا المثال راه بحال قلتي واحد الوخز ديال الابره ولا شي حاجه سخونه ولا شي حاجه بارده بزاف، المهم شي حاجه استقبلتها لابو. الا بغيتي تقول راه سمعت واحد الصوت خطير خصني نهرب، راه غادي تحيد هنا لابو وغادي دير بلاصه لي ريسيبتور سونسوريال ديال لي زوغاي. بغيتي تقول مثلا شميت واحد الرائحه مثلا خطيره ديال شي ماده سامه خصني نخرج من تما قبل ما تاديني ديك الرائحه، دير لي ريسيبتور ديال لي زوغاي. قلتي راه شفت واحد الضوء اللي هو خافي ماشي خافت مشع بزاف خصني نسد عيني، غادي دير لي ريسيبتور سونسوريال اللي هما لا ريتين ديال لي زيو. دونك لو ميساج كيمجي من هنا ان فلو نيرفو كيدخل لا مويلي بينيا، وملي كيخرج ان فلو نيرفو موتور هو اللي غادي يحرك لي موسكل. مثلا الا قرصتي شي واحد هنا كيمجي له ميساج من هنا حتى لا مويلي بينيا، وملي كيرجع راه ما كيرجعش لو ميساج لهنا، كيرجع لهذاك لو موسكل اللي غادي يحرك هاد اليد باش تخرج من تما، حيت هنا فين كاين الخطر. يعني مثلا غادي يحرك هاد لي موسكل هادو باش يحركوا اليد ولا هادو ايتترا ايتترا. هذا هو التجارب هنا اللي شفنا في الجدول ديال لي ريفلكس اللي درنا في الضفدعه، راه درتهم في السبوره، راه حتى هما كيتطرحوا في امتحان. يعني غادي يعطيك تجربه وغادي يعطيك نتيجه وغادي يقول لك هو اعطيني استنتاج. فوالا هادشي اللي كان بالنسبه للجهاز العصبي تقريبا. ميرسي. دونك بونجور انوفو مي شيغ زيليف. اذا في هاد لابارتي هادي غادي نشوفوا الملخص ديال الدرس ديال المناعه اولا لو بيلون دو لا لوسون دو سيستيم ايمونيتير اولا الجهاز المناعتي. دونك pour commencer comment on commence cette partie commence par les microbes. يعني بانه كاينين جراثيم والانسان خصو يحمي راسو من هاد الجراثيم. كنهضروا على الانسان حيت الانسان اللي عندنا في الدرس. دونك عندي هنا دي ميكروب. وواحد الحاجه مهمه باش يتفهم عندك الدرس، كنت بغيت نقولها لكم في الفيديو ديال البارح، باش تفهم الدرس ويبقى مرسخ عندك في البال خصك تحفظه عن طريق دي زيتاب. ماشي غادي تحفظ كل فقره بوحدها، وانما غادي تحفظ الدرس على انه فقره واحده. فهذا الدرس هذا باينه كيفاش غادي تستعمل لي بوين دانتيروغاسيون، علامات الاستفهام، وغادي نوريها لكم. يعني من فقره لفقره غادي ندوزو بعلامات الاستفهام، غادي ندوزو اون كيستيون علاش بوركوا وحنا غاديين. دونك علم المناعه l'immunité غنبداو بلي ميكروب. لي ميكروب سو كيل فو سافوار سور لي ميكروب، غادي خصك تعرف لي تيب ديال لي ميكروب. اذا بالنسبه لي تيب ديال لي ميكروب عندنا 4، غنحاول ندير رموز. اذا عندنا لي فيروس، عندنا لي بكتيري، عندنا لي شامبينيون ميكروسكوبيك، وعندنا لي بروتوزوير اولا تقدروا تكونوا شفتوهم بالاسم ديال الحيوانات الاوليه اولا دونك بروتوزوير اولا اورغانيزم يونيسيلولير. اورغانيزم يونيسيلولير يعني حيوانات وحيده اولا كائنات حيه وحيده الخليه. دونك هادو هما الانواع باربعه اللي شفنا: بكتيري، فيروس، شامبينيون ميكروسكوبيك اي بروتوزوير. الخاصيات: لي فيروس ils sont parasites،
يعني ما يمكنش ليه يعيش، ما يمكنش ليه لا يشكل خطر الا اذا كان داخل خليه. il n'est pas dangereux sauf s'il est à l'intérieur d'une cellule. وهذيك لا سيلول كنسميوها اون سيلول اوت، خليه مستقبله. هادشي علاش كنسميوه ان بارازيت. بارازيت يعني متطفل. بالنسبه لي بكتيري نو، لي بكتيري عندنا جوج الانواع. الاغلبيه ديال لي بكتيري سون اكسترا سيلولير، يعني ما كيدخلوش لداخل في الخلايا وانما كيبقاو غير في الدم وكيعطيونا لي توكسين. هذا هو التدخل ديال لي بكتيري، ما كيدخلوش داخل الخلايا. البعض منهم، البعض الاخر بارازيت بحالهم بحال لي فيروس، بحال مثلا هذيك اللي كدينا لا توبركلوز مرض السل. سي اون بكتيري، سي دي باسيل يعني طويله بحال هكا. لا بكتيري سميتها لي باسيل دو كوخ. كوخ هو العالم اللي اخترع، ماشي اللي اخترع وانما اللي اكتشف هاد لي بكتيري المره الاولى. كيعيشوا لداخل ديال الخلايا، يعني حتى هما سون بارازيت. يعني لي فيروس سون بارازيت اوبليغاتوار ضروري من سيلول اوت. بكتيري لا، ممكن انهم يعيشوا في الدم، ممكن انهم يدخلوا في الخليه على حسب النوع. يعني كاين انواع. لي شامبينيون ميكروسكوبيك ولي بروتوزوير ما ركزناش عليهم في هذا الدرس. اللي مهم تعرفوا هنا هو الطريقه ديال التكاثر وبعض الانواع ديال لي شامبينيون ميكروسكوبيك لي بروتوزوير. هذا هو بالنسبه لي مهم بزاف في علم المناعه، هو الاخطر اللي خطيره بزاف. لي بلو دونجورو سي لي فيروس اي لي بكتيري. هنا تصنيف الجزء الثاني اللي شفناه هنا في الدرس ديال لي ميكروب هو لي كاركتيرستيك. وباش ندوزو علاش خصني نخاف من لي بكتيري، علاش غادي نقرا هادشي كله، علاش عندنا جهاز ديال المناعه. باسكو لي بكتيري ils sont dangereuses، parce que les virus ils sont dangereux، parce que les microbes ils sont dangereux. يعني لي ميكروب واخا ماشي كلشي، كاين لي ميكروب باثوجين خطيره، كاين لي ميكروب نون باثوجين ليست خطيره. بالنسبه لي ميكروب باثوجين هما اللي غنركزوا عليهم في هذا الدرس. غادي نطرحوا السؤال علاش، شنو اللي كيشكل منهم خطيره، شنو هما لي كاركتيرستيك qui donne à bactéries aux microbes en général leur virulence، شنو اللي كيعطيهم الخطوره ديالهم. وهنا شفنا كنظن 4 ديال الخاصيات. الخاصيه الاولى هي لا مولتيبليكاسيون رابيد. مولتيبليكاسيون رابيد يعني التكاثر السريع. كتحط بكتيريا كترجع من بعد 3 سوايع كتلقى 500 بكتيريا، من بعد 6 سوايع كتلقى ملايين ديال البكتيريات. الخاصيه الثانيه هي ils sont des parasites obligatoires. بارازيت اوبليغاتوار يعني كيدخلوا لداخل في الخلايا بحال لي فيروس اي سيغتان بكتيري. ثم الخاصيه المواليه هي لا برودكسيون دو توكسين. تي يعني توكسين، يعني كاين جوج مواد سامه كتسمى توكسين. الخاصيه المواليه هي لا كابسول. لا كابسول هي العليبه، يعني كاين لي بكتيري اللي الا عندهم اون كابسول، واحد الغشاء يحيط بها، كتكون دونجوروز، سينو ما كتكونش دونجوروز. يعني هذيك لا كابسول هي الخطوره ديال لي بكتيري. دونك هنا لي بكتيري لي ميكروب صنفناهم، شفنا الخاصيات ديالهم. علاش شفنا الخاصيات ديالهم؟ حيت تسالنا اشنا هو اللي كيشكل منها خطير. اذن شوفوا العلامات ديال الاستفهام. علاش خصني نخاف من لي ميكروب؟ حيت عندهم دي كاركتيرستيك. فوالا. واحد الحاجه واحده اخرى هي كنت بغيت نقول واحد الفكره هنا مشات ليا. دونك وي باثوجين نون باثوجين. واخا ماشي مشكل غنرجعوا ليها. دونك هنا لي كاركتيرستيك. باش ندوزو للفقره المواليه غادي نطرحوا سؤال ثاني. اشنا هو لا كيسيون اللي خصنا نطرحوا هنا؟ كيفاش غادي يدير الجسم باش يدافع على راسو؟ واو، اذا راه عندهم لا مولتيبليكاسيون رابيد، بارازيت اوبليغاتوار، توكسين، كابسول. دونك سون دونجوروز. دونك شنو غادي ندير كجسم باش نحمي راسي من هاد لي بكتيري؟ هذا هو السؤال الثاني. Quelle serait la réaction du corps à la présence des bactéries et des microbes en général? Donc, غادي نشوفوا les barrières naturelles. ولا شفنا les barrières naturelles. بالنسبة les barrières naturelles عندنا 2 ولا 3 types. النوع الأول هما les barrières mécaniques. يعني les barrières mécaniques بحال قلتي الدار ديالنا عندها دي barrières. الجدار، النافذة، الباب، هادو دي barrières كيحبسوا الشفار، كيحبسوا البرد، كيحبسوا الحرارة، كيحميوني. كاميرا ديال المراقبه، حساس، كلب ديال الحراسه، هادو كامل سون دي باريير ميكانيك. واحد الحاجز كيوقف كيمنع الدخول ديال لي بكتيري ديال لي ميكروب اون جينيرال. الخاصيه الثانيه اللي شفناها هي قلنا انا ميكانيك، هنا لي باريير شيميك. شيميك يعني عندهم واحد الخاصيه كيميائيه، واحد لا بروبريتي شيميك اللي غتكون لا سالينيتي، الملوحه، وديك الملوحه غتقتل لي بكتيري لي ميكروب. لا ميختور يعني المراره، مر.
ثم الحموضه لاسيديتي. وإلا شفتوا تو لي ليكيد اللي شفنا كوم بارير شيميك، مثلا المخاط ديال الانف، المخاط ديال الاذن، الدموع، العرق، شنو اخر، الافرازات التناسليه، هادو كلهم عندهم خاصيات كيميائيه، دي بروبريتي شيميك، يا اما الملوحه يا اما الحموضه يا اما لاميغتور. وكاين حتى لي بارير بيولوجيك. بارير بيولوجيك تقدروا تكونوا ما شفتوهاش في الدرس. كاينين عندنا في لي زانتيستان ديالنا دي بكتيري نون باثوجين، بكتيريات اللي هي نافعه كتساعدنا في الهضم. هذوك البكتيريات بالتواجد ديالهم في لي زانتيستان في الامعاء كيمنعوا التواجد ديال لي بكتيري باثوجين يعني الخطيره. دونك بارير ناتوريل ميكانيك شيميك اي بيولوجيك. دابا من لي بارير باش ندوزو لي ريبونس ايمونيتير غادي نطرحوا اون اوتر كيسيون، هذه علامات استفهام اخرى. اشنا هي لا كيسيون كيل فو بوزي؟ راه شفنا الدرس لا كيسيون هي ماذا سيحدث اذا تم اختراق هاد لي بارير وقدرات لي بكتيري او لي ميكروب جينيرال انها تدخل. اشنو غيوقع؟ quel serait l'effet de la pénétration des microbes à l'intérieur de l'organisme. Donc, غادي يدير الجسم la réponse ديال l'organisme ou la réponse de la question, c'est la réponse de l'organisme c'est des réponses immunitaires. غادي يكون عنده استجابات مناعتيه هما اللي غنشوفوا دابا. واحد الحاجه اللي كنت بغيت نقول لكم وتفكرتها دابا هي هاد لي بكتيري لي فيروس لي شامبينيون ميكروسكوبيك لي بروتوزوير بلس اي حاجه غريبه على الجسم، تكون دخان تكون بوسيير تكون اي حاجه كنسميوهم اونتيجين. دونك هادو كاملين زائد اي حاجه غريبه على الجسم دونك بلس كنسميوها اونتيجين اكسون غراف. Donc la question هنا quelle serait la réponse du corps à la pénétration des microbes à l'intérieur. غادي نشوفوا les réponses immunitaires. غنبداو بلا première réponse immunitaire اللي هي la réponse immunitaire innée. innée يعني naturel. Donc innée entre parenthèses n يعني naturel طبيعيه كتزاد مع الانسان، هي لا فاغوسيتوز او لا عمليه البلعمه. شفنا كيفاش كدار وشفنا المثال ديال لابلي او الجرح على مستوى اليد. دونك لا فاغوسيتوز لي زيتاب ديالها هما اولا اللي كيديرها هما لي سيلول فاغوسيتير اولا لي ماكروفاج، وهنا غادي يكون عندي لونتيجين باللغه العربيه مولد المضاد. اي عنصر غريب على الجسم كيتسمى اونتيجين. دونك لي زيتاب ديالها هي اديزيون التصاق ديال لو ماكروفاج بلونتيجين، انجيستيون ابتلاع، ديجيستيون هضم ديال لونتيجين، ثم روجي دي ديشي اخراج او لا طرح الحطام ديال هذاك لونتيجين وسالينا. لا كيسيون اللي غنحطو باش ندوزو من هنا لهنا اشنا هي؟ دونك علامات الاستفهام الاخرى هنا هي اشنو غيوقع الا فشلات لا فاغوسيتوز او لا réponse immunitaire innée. Quelle serait la réponse du corps à l'échec de la phagocytose. دونك عندنا هنا جوج احتمالات. عندنا الاحتمال الاول هو لو سوكسي ديال لا فاغوسيتوز مزيان، ولكن ممكن انه لا فاغوسيتوز تفشل، يعني لونتيجين يتغلب على لا سيلول فاغوسيتير ولا لو ماكروفاج. هنا غادي الجسم غادي تكون عنده لا استراتيجي نيميرو 2 اللي هي ليمونيتي اكيز. ايمونيتي اكيز كتعني مكتسبه، يعني ما كتزادوش معها، ما كتزادش معنا، كنكتسبوها عن طريق التواصل ديالنا المتواصل مع لي ميكروب وعن طريق لا فاكسيناسيون ولا التلقيح. دونك اكيز شنو الخاصيات ديالها؟ شفنا الي سبيسيفيك، هذه الي نون سبيسيفيك، الي سبيسيفيك اكيز. فوالا الي سبيسيفيك هي الى اكيز. نشوفوا الاولى اللي هي هيمورال والثانيه اللي هي سيلولير. كيفاش غادي نفرق بيناتهم؟ وفي الامتحان الا تعطى لكم هادو كيفاش غادي تعرف انك تفرق ما بيناتهم؟ بالنسبه للهيمورال هي لي سيلول او لي لامفوسيت بي كي برودويز دي زونتيكور. دونك عندنا دي لامفوسيت بي كنرمزو لهم بحال هكا، هما دي سيلول ديال لو كور كيتسماو لامفوسيت. هادوك لي لامفوسيت ils produisent des molécules protéiques. كينتجو واحد المواد دي موليكول جزيئات بروتينيه كيتسماو دي زونتيكور وعندهم لا فورم ديال ايغريك. الا شفناهم في الميكروسكوب دي زونتيكور حقيقيين كنشوفوا بلي عندهم واحد لا فورم ديال ايغريك. وهاد لي زونتيكور كما شفنا البارح كيمشيو لهذاك لونتيجين
يدوروا عليه كيزيروه كما قلنا il le neutralise من بعد كاينه صافي il le neutralise كيعطيونا لو كومبلكس اما و صافي وكتجي من بعد ليمونيتي سبيسيفيك. دونك نديرها بالاحمر باش نخدموا بنفس اللون بالنسبه للانتيجين. دونك كيكون عندي لونتيجين هو هذا، كيجيو لي زونتيكور اون بلو كيزيروه بحال هكا صافي كيجيو له ماكروفاج اولا لا سيلول فاغوسيتير. في الاول كما قلنا راه فشلات، ما حتى انتقلنا لهنا راه فشلات ما غلبها، ولكن ملي جاو لي زونتيكور وزيروه بحال هكا غادي تجي هادي وغادي تشطب، وهذه قلنا هي اللي كتشطب لو كور. وقت ما كان عندي شي حطام اللي كتشطبوه هما لي سيلول فاغوسيتير اولا لي ماكروفاج. صافي قضات عليه سالينا صافي. في حالة وكاين الحالة الثانية غادي نوريكم كيفاش كنفرقوا بيناتهم. الحالة الثانية هي عندنا لي لانفوسيت تي 8. دونك عندنا لي لانفوسيت اذا عندي قلنا بي ال بي يعني لانفوسيت بي، وهادو لانفوسيت بلاش ما نديرو هادو باش نفرقوا ما بيناتهم. دونك هادي لانفوسيت ال تي 8. هاد لانفوسيت ال تي 8 كيهاجم الخلايا يا اما السرطانيه يا اما الخلايا اللي الداخل ديالها لو فيروس اولا لي باكتيري انتراسيلولير. يعني خليه ديال الجسم ديالي رسمها بحال هكا، هذه خليه مثلا بالنسبه للكوفيد 19 لي بومون خلايا ديال الرئتين، تخليها الفيروس ديال كورونا شنو غيدير الجسم؟ غادي خصو يقتل هذيك الخليه. ما كاينش حل اخر انه يقول لي مثلا نحيدو منها الفيروس وتبقى نو، هذيك الخليه خصها تحيد وتعوض بخليه اخرى. دونك هذه كتسمى خليه ال تي 8 تيور باردون لانفوسيت تي تيور سي ماسكولين، اولا كتسمى ايضا ال تي سيتوتوكسيك نحطها اونتر بارونتيز سيتوتوكسيك. هذا راه ملخص الا بغيتو الدرس مفصل راه كما العاده راه كنحط لكم لي ليان في لا ديسكريبسيون. هاد لا سيلول سيتوتوكسيك لانفوسيت تي 8 تيور غادي تقضي على هاد الخليه المعفنه، والداخل ديالها قلنا كاين فيروس معفنه حيت كاين فيها فيروس، ماشي معفنه بداك المفهوم اللي كنعرفوا بالدارجه. معفنه يعني الداخل ديالها فيروس انفيكتي يعني الداخل ديالها كاين فيروس. دابا كيبقى لي المشكل كيفاش غادي نفرق واش هذه اللي غادي تكون ولا غادي هذه اللي غادي تكون. قالوا لي في الامتحان راه دخل واحد لونتيجين اكس، واش غادي نجاوب بهذه ولا غادي نجاوب بهذه؟ الفرق هو انه الا كان شي حاجه اللي كتبقى في الدم بحال لي باكتيري اكسترا سيلولير ما كيدخلوش للداخل ديال الخلايا، كنجاوب بلي زونتيكور. لي زونتيكور هما اللي كيجاوبوا دونك لا ريبونس ايمونيتير اكيز ا ميدياسيون هيمورال. الا كان فيروس او لا لي باكتيري انتراسيلولير اللي كيدخلوا لداخل ديال الخلايا، الجواب ديال لو كور غادي يكون هو لي لانفوسيت تي 8 او لا لي لانفوسيت سيتوتوكسيك. دونك سي لا ريبونس ايمونيتير ا ميدياسيون سيلولير. يعني انت غادي تشوف هذاك لو ميكروب اللي عطاوك في ليكزيرسيس الا غير كيبقى في الدم راه غتجاوب بهذه، كيدخل داخل ديال الخلايا راه غتجاوب بهذه. ما بانش لك بهذه الطريقه هذه غادي تشوف المنحنيات اللي عطاوك. الا عطاوك في المبيان التغير ديال لا كونتيتي ديال لي لانفوسيت تي 8 راه سيلولير. الا شفتي في المبيان او لو غراف لا فارياسيون ديال لي توكسين السمين لي توكسين او لا لي زونتيكور، عرف بلي لا ريبونس ايمونيتير هنا هي لا ريبونس ايمونيتير ا ميدياسيون هيمورال. دونك بالنسبه لهاد السنه هادي ديال 2021 راه هادشي اللي عندكم في الامتحان. فوالا الى حدود الان هادشي اللي كان في الامتحان. الا شفتي الدروس الاخرين ديال لا فاكسيناسيون ولا سيروثيرابي او لوريجين ديال لي سيلول ايمونيتير راه غادي يكون من الاحسن حيت غادي يساعدك باش انك تفهم لي ريبونس ايمونيتير. بالنسبه للدرس مفصل كما قلت لكم راه غادي يكون في لا ديسكريبسيون وراه الاغلبيه فيكم شافوا. اللي غنركز عليه هما هاد علامات الاستفهام. قلنا المناعه شنو هي؟ دي ميكروب. علاش خصني نخاف من لي ميكروب؟ حيت عندهم دي كاركتيرستيك. اشنو شوفوا لي كيسيون اشنو غتكون لا ريبونس ديال لو كور؟ دي باريير ناتوريل. اون اوتر كيسيون اشنو الى تم الاختراق ديال هاد لي باريير؟ دي ريبونس ايمونيتير. الاولى اني اشنو غيوقع الى فشلات هاد الاولانيه؟ الجواب هو acquise, immorale et cellulaire. Merci. N'oubliez pas d'aimer la vidéo et de laisser un commentaire. Merci.